السلام عليكم، معكم بولحيدي زاد من قناة يوتيوب بولحيدي زاد vlog. خوتي اليوم جيتكم في اخبار جديدة على الكونغو، سواء ال vitrée ولا ال commercial، الصندوق كيما نقولوا عندنا في البلاد. جينا رونو نشوفوا بالكونغو شحال راهم حاطينه هنايا للسعر تاعهم، على خاطر هنايا في ليون خاوتي الناس اللي دخلت كلمتني وقالوا لي باللي يا ودي يا مبولحي خاصنا الكونغو على جال باش يهبطوه للبلاد. هنايا قالوا لي باللي حنايا ما نديروش l'export، ما نبيعلكش بالسومه تاع l'export، خاطر حبسوه عندهم في واحد العامين حبسوه هنا. قال لي نعطيك واحد ال papier هكذاك، تكلم في باري ولا تكلم في مارساي، هما اللي راهم عندهم تاع l'export. تسمى كاين سيارات هما هنايا. بالمختصر المفيد تسمى l'Algérie داروا لها سيارات spéciales يهبطوا لها، مش كيما حنا. وقال لي بلي ال prix تاعهم يجي ناقص شوية على ال prix تاع الكونغو هذو اللي هنايا. هنا واش تفهم يا خاوتي؟ تفهم باللي راها جاية كاع من الفوق حتى باه يلحقوا لك سيارة كيما هذه في المواصفات اللي راها عندهم هنا، والله ما تشوفها. الله يهدينا ان شاء الله، والله يتولنا بعيوبنا، ربي يجيب الخير ان شاء الله. خاوتي والله العظيم شيء مؤسف. هذه الكونغو شوفوا الله يبارك لداخل كيفاش دايرة هذه الكونغو، هاي وين بال meuble كيما راكم تشوفوا فيها، عندها الباب تاعها ها هو اللي كيف يتفتح الاخر، يتساع صراحة واسعة. ها هي اللي في الكونغو كيفاش راهي دايرة، راكم شفتوها كيف راها دايرة. نروحو نشوفو ال prix تاعها شحال راها دايرة هذا الكونغو خاوتي. هاي ليك من l'arrière كيفاش دايرة. كيما قلت لكم هنايا قالوا لي l'export ما كانش، بصح واش هي؟ قال لي ال prix اللي تهبط به تاع l'export قال لي راه يجي ارخص من هذا، راه يجي ارخص منه ويديروا لك فيه remise ثاني. معناتها كيما نقولوا حنا هنايا هاي ساويه 27000 اورو ب les options complètes 28500، 27000 هذه في ال vitrée، 27500 زعما 550 مليون كيما نقولوا 550 مليون. تخيلها قال لك l'export تجي ارخص، تجي ارخص ويديروا لك فيها شوية remise. راح نجيب لكم ال papier خاوتي، اللي يحتاج ال papier على جال l'export يكونتاكتيني، نخلي له ولا يكونتاكتيني في الواتساب ولا يكونتاكتيني في les commentaires ولا يكونتاكتيني في الفايبر، راني مخلي لكم ال numéro تاعي في la page خاوتي، يكونتاكتيني ونعطي له ال papier، هو يكلم هو يقضي صوالحو خاوتي. ها هو الكونغو ال commercial خاوتي، راح نشوفوه قايتين كيف كيف شحال راه داير. وقيل اللي من هيه مفتوح، نروحو direct نشوفو هذاك اللي من هيه مفتوح. الكونغو هذا خاوتي شوفوا في كيعود على جال l'export hors taxe. هنايا hors taxe، علاه دايرين hors taxe؟ دايرينها على خاطر اللي عندهم registre commercial هنا في فرنسا ما يخلصوش ب la taxe، يخلصوا ب 22700. تخيل نتايا تاع l'export راك تخلصوا باقل من 22700، راك فهمتني؟ معناتها 440 مليون، نقولوا 450 مليون تقريبا، انت تخلصوا باقل منها، اقل من 450 مليون. هذا في الكونغو جديد خاوتي، هذا مسكرينو، مانيش عارف الاخر الوسطاني مفتوح ولا لا. ها ليك من l'arrière كيفاش جي داير، فيه les capteurs لتحت وكلش، فيه الكاميرا، ها هو ليك كيفاش فيه les capteurs ثاني لتحت. est-ce que راه فيه الكاميرا ولا لا؟ والو مسكرينهم هذو تاع هذو ال commercial مسكرينهم. علاش مسكرينهم والله ما عارفين، ربي يسهلهم. انا راهم دايرين خايفين حاله من الكوفيد. كيما كنتو تشوفوا معنا، شفنا الكونغو في ال vitrée شحال راه ساوي، شفناه لكم في ال commercial شحال راه ساوي. هذاك البيضة دير 22700، شوفوها هذه في ال gris شحال دير، في ال gris هاي قدامكم دير ب 23700، زادت 1000 اورو على جال انها في la couleur 23700 اللي هي 480 مليون تقريبا. هذو السيارات تخيل خاوتي، تخيل معايا السيارات هذو اللي كتشوفوا فيهم، imaginez لو كان ندير نجينا نخرجوا الصرف حنا من la banque، لو كان جينا نخرجوا الدراهم من la banque راك عارف شحال تخلصها سيارة كيما هذه؟ اضرب 1,600,000 رحمه على امك في 22000، تشوف شحال تخرج لك، تخرج لك باطل بالنسبة لينا حنا، بصح هما مانعيننا. ربي يجيب الخير خاوتي، والله عيا الواحد هو يهدر. هذه الميغان الاخرى خاوتي ماهيش تاليه قاعدتين، بصح لاباس بها. هذه راه تعود ماشية، هذه ماشية مش تعود، هذه ماشية. راهم حاطين هنايا شغل يبريزونطو فيها، دوك نروحو نشوفوها شحال راها ساويه. ها هي وين ليك الميغان، الميغان هذه ماشية 9000 كيلو 2020، حاطينها ب25,000 اللي هي 500 مليون، غالية ياسر. شفتوها معايا خاوتي، شفتوها معايا برا وشفتوها معايا بلايص واحد اخرين ارخص من هذا الشيء. نروحوا نشوفوا ال Clio الاخرى شحال راها تسوى. هاي نروحوا نشوفوا direct ال Clio شحال راها تسوى. ندهموا في ال Mégane من هيك، كاين ناس demandaو. هاي لك ال Clio الاخرى، ال Clio الاخرى خاوتي في بلاصتها. دقيقة برك نشوفوها. هاي وين 2022 خاوتي، 18,250. تزيد لها ال pack من شاف City Plus، انا نزيد لها les options تطلع في السومه. 18,200 معناتها 360 مليون تقريبا. هذه على بالك والله يا خاوتي لو كان دير 18,000 هذه تضربها في 1,600,000 تاعنا تاع البلاد، والله يا خاوتي قد تخرج باطل. علاه راهم يشغل لا اله الا الله محمد رسول الله خاوتي. والله يا الواحد وهو الاخر ان شاء الله يلتفتوا لينا برك ويديروا حل لهذا. هاي ال Clio كيفاش دايرة، ال siège تاعها حاله زين عجبني. هاي ليكم l'arrière كيفاش بالكاميرا والحالة dCi زين. Clio في ال dCi زينة خاوتي. هاي في ال Mégane، ال Mégane جديدة هذه. شنو finition هذه؟ هذه في ال RS، Mégane RS هذه خاوتي. نشوفوها complet كاع شحال دايرة، مسكرينها. تعود ال RS حوايج هكذاك اللي فيهم المس بزاف ينحوهم. ال RS دايرة ب33,000 اورو اللي هي 660 مليون. صراحة كي تعود في 660 مليون خاوتي نروح نشري واش يقول لهم، نروح نشري في الماني ال Clio. شوفوا ال Clio هذه في ال boîte auto شحال راها ساويه. شوف في ال boîte auto شحال دير، 21,000 اورو. ماشي هذه ليه خاوتي. نروحو نشوفو Stepway. نروحو نشوفو Stepway خاوتي اذا لقيناها ما نحوهاش. حنا اللي شقينا على جالها، شقينا على جال ال Kangoo باش يعرفوا les prix تاعها. ونشقى لكم غدوه نجيب لكم ال numéro تاع l'export، بالك معناتها اللي كاين الناس اللي راه هامها الامر. هاي nouveau Sandero Stepway، هذا جديد خاوتي، جديد Stepway. شوفوا كيف راه داير. Stepway جديد، السيدة وقاعد يشوف فيه. شوفوا كيف راهم حاطينو ولا شحال راهم حاطينو. هذه راها في ال boîte auto، هذه راها في ال boîte auto. هاي ليك من الداخل كيفاش هاي دايرة خاوتي، boîte auto. نروحو نشوفو كيف ال prix تاعها شحال راهم حاطينها. même ال siège تاعها جاي هايل. الطابلو تاعها كيما راكم تشوفو خاوتي. نشوفوها شحال راهم حاطينها كيف مع بعض خاوتي. هادو les prix كيما نقول لكم 2022 toutes taxes comprises. هاي ليك toutes taxes comprises بال TVA ما عطاها ربي بكلش، ب les options هذو كاع، يتو الكاميرا راني كاع ب les options l'attelage من شنو 17,000 اللي هي 340 مليون. تنحي les options هذه تخلصها ب 16,000 اللي هي 320 مليون. فهمتوا؟ هذو الاخرين راه فيها ال peinture، ال peinture وحدها راهي 500 اورو. هذه ب les taxes كاع. تخيل نتايا لو كان ديرها l'export، لو كان نعطي بربي ان شاء الله اللي يحتاج ال numéro نبعثوا له، ديرها l'export تخلص ينحوا لك 20%. بصح شوف شحال تخرج لك بال TVA بال dédouanement تاعنا وكلش. هذا Step ال Sandero ال Duster، هذا ال Duster، ال Duster هذا ثاني كيف في 2022. نشوفوا ال prix تاعو شحال راه حاطينو. هذا في الجديد عندهم في la maison نتاعهم، فيه même الكاميرا القدام، فيه ياسر حاجة، فيه ياسر les options. الناس اللي تعرف ال Duster هم اللي يشوفوه يعرفوه زعما. هاي ليك ال Duster كيفاش هاي دايرة خاوتي، ممكن تشوفوا فيها قدامكم ال Duster خاوتي. شغل داير لها العفسة هذه هنا، الصندوق هذا والحالة شوية ما مبدلينها شوية، بس ما بقيتش معاك. même في البيبان كي تسكرهم ما يجوش، les feux تاعهم بدلوها لهم، هم les feux تاعها في جديدة شحال راها. دير نروحو نشوفو الدستر شحال راهم حاطينو خاوتي. ها هو ليك الدستر حاطينو ب21,400 خاوتي. نهضرو على les prix تاع 2022، 21,400 اللي هي 440 مليون تقريبا، 430 مليون تقريبا. هذه كانت الدستر. دستر هذا وشنو هي هذا، وش ما finition هذا، exposé. هذا راه في الديازال، هذا راه في الديازال حاطينه بهذا السومه. الله يعلم. الاخر راهو essence، شوفوا l'essence اذا كان لا لا ديازال ثاني كيف كيف حاطينه ب20,200. وشنو الفرق بين هذاك وهذا؟ الله يعلم. في les options اللي راهم يشوفوا les catalogues هذه دير pause. وقلنا هذا ثاني هاو ديازال، راهم كاتبين فيه ديازال هنايا. ها هو ليك. لا لا مش ماشي، نحسبوه ماشي، لقيتو جديد. شوفوا عندهم هذه النجم مش تواقع عندنا في البلاد والله يعلم. Spring، هذه Spring وغالية، électrique، سيارة électrique هذه، هاي électrique. هذه Spring اخويا دير 18,000 اورو، 19,000 اورو، نقول 19,000 اورو électrique. هاي لك هنايا مكتوبة هنايا هاي électrique. هاي ال batterie تاعها كيفاش تسينيالي، وراني صاد انا. ها هذه électrique. 100% électrique. هذه نقول لك حاجة، كاميرا اللور والحالة، هاي الكاميرا هنايا نفتحها كيفاش. هذه électrique خاوتي 100%. هذا كان الفيديو تاعنا خاوتي على جال الكونغو، دهمينا الدستر ستيب واي، شفناهم شحال راهم دايرين خاوتي. نتلاقاو في فيديو جديد بربي ان شاء الله، على حسب الطلب تاعك انت والصيني. اكتب لي في les commentaires واش من سيارة حاب تشوف عليها وانا نروح ندير لك الفيديو عليها خويا. سلام، نتلاقاو في فيديو جديد بربي ان شاء الله خاوتي.